بصراحه حقيقي انا شايف ان هناك ناس متخصصه لهدم الدين والتشكيك في ثوابت الدين. يعني فوجئت ابراهيم عيسى، انت عارف راجل قارئ جيد جدا جدا، لما يتكلم بيقول على سيدنا ابو بكر الصديق انه اول الدواعش. يعني انت سمعته بنفس، انت سمعته طبعا سمعته يعني ما قريتوش يعني. انا بص انا لا استمع الى حد قال لي مش عارف مين بيقول ايه، لا لازم اشوف بنفسي وبعيني. يعني انا افتكر كمان استاذ خالد منتصر دخل وشاط فيا جامد لما انا اتكلمت على اسلام بحيري مع حسين نوح، ان بقول له اللي يعيب على كلام الله ده ملوش اي عذر عندي، خاصه لما يكون قارئ جيد. بمعنى انك لما تقول آية الزنا وتتكلم على فأتوا بأربعة شهداء والكلام الاهبل والعبيط ده، فيدخل خالد منتصر يقول لك لا اسلام بحيري ما قالش كده بمنتهى الفجر، وانا شايف الفيديو بعيني. رحت منزله، ازاي انت راجل مثقف ويتبعك ناس كتير قوي وتكذب هذا الكذب اللي هو يخالف ما هو مسجل صوت وصوره؟ نيجي نتكلم على سيدنا ابو بكر الصديق. طبعا سيدنا ابو بكر الصديق ده نزل فيه قرآن يتلى الى يوم القيامه. لما نيجي نتكلم على حادثتين بساط قوي ونشوف اللي بيتكلم بيقول اول الدواعش ده، وهو طبعا اكيد عارفهم، اللي انا بقوله ده ابراهيم عيسى عارفه كويس قوي. سيدنا عمر كان بيراقب سيدنا ابو بكر، ففي بيت كان بيدخل فيه بعد ما يصلي الفجر، سيدنا عمر عايز يكتشف ايه اللي جواه، فطلع لقى ست ضريره كبيره في السن، فقال لها الراجل ده بيعمل ايه؟ قالت له والله بيجي يكنسني البيت ويعمل لي اكل ويمشي. فالمهم بعد ما مات سيدنا ابو بكر، سيدنا عمر راح ودى لها تمر، فبتقول له امات صاحبك؟ فقال لها كيف علمتي؟ واحده ضريره ما بتتحركش. نعم. قالت له كان ينزع النوى. هذا الرجل الذي يتصدق ويجمل الصدقه حتى وصل الى مرحله ان ربي سبحانه وتعالى قال ولسوف يرضى. هذا الكلام لمين؟ لواحد. خد بالك سيدنا عمر لما اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم ان سيدنا ابو بكر رضي الله عنه يعامله بجفاء شديد، كل ما يدخل عليه ينتظر حتى سيدنا عمر يبادره بالسلام، هو ما سلمش عليه. فسيدنا ابو بكر طبعا عندما سئل من النبي صلى الله عليه وسلم قال له لماذا هذا الجفاء يا ابا بكر؟ فقال له يا رسول الله سمعتك تقول من بادر اخاه بالسلام بنى الله له قصرا في الجنه، فاحببت ان يكون هذا القصر لابن الخطاب فبكى عمر. هذا القلب وهذا الايثار وهذا الحب لما واحد يقول عليه ده اول الدواعش حقيقي يجب ان يحاسب، يجب ان يحاسب قانونا. طب انت يعني كمسلم شايف تجديد الخطاب الديني ده اللي احنا طول الوقت بنتكلم عنه في البدايه، احنا محتاجين فعلا تجديد خطاب ديني؟ اقول لك التجديد عباره عن ايه؟ التجديد في من ينقل اليك هذا الدين، مش تغير من الدين، من اسلوب النبي صلى الله عليه وسلم قال لك رب حامل فقه وليس بفقيه. يعني ايه؟ يعني الحفظ شيء جميل، لكنه دائما ابدا تعرف ان الحفظ يخليك لا تستخدم ده وهذا ما حذر منه النبي صلى الله عليه وسلم. الرب حامل فقه يعني ايه؟ حافظ كويس عنده كل، لكنه مش فاهم. الراجل ما عندوش من الذكاء الذي يفتي به ويحبب الناس في الدين. في ناس بتكره الناس في الدين، في ناس تاني بقى الجمله دي بتكره الناس في الدين طبعا من اسلوبهم. ما هو الاسلوب ده يخليك تحب او تكره. لما هقول لك على حاجه الشيخ امام عملها هو احمد فؤاد نجم، قال لك نويت اصلي صرصور دخل لي هرش لي مخي قعدت افلي. ما المقصود من هذه الشطر؟ مش تريقه، لا بالعكس، ان هناك من الناس انا نويت اصلي صرصور دخل لي هرش لي مخي قعدت افلي، يبتدي يفكر ويهرب من الدين ولا يصلي ولا يعمل حاجه. الغزالي رحمه الله عليه لما قالوا على تارك الصلاه قال له خده معاك المسجد يا حبيبي. بيتكلم عن عقوبه تارك الصلاه. والحوار اللي بين الامام الشافعي واحمد بن حنبل في تارك الصلاه، شوف العقليه. ما قالوش انت غلط الامام الشافعي، قال له طيب اذا كان هو كافر زي ما حضرتك بتقول يعمل ايه عشان يسلم؟ قال له يشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله. قال له بس هو لم ينكرها في الاصل، يعني الراجل ما انكرش ده، نعم. ده ما بيصليش بس. قال له خلاص يصلي. قال له بس انت قلت كافر والصلاه لا تجوز لكافر، فسكت الامام احمد. هذا النقاش نقاش العقل الذي يفكر فيما لديه من علم.
هذا التجديد يجب ان يكون في شيوخنا الافاضل، ان لما نيجي نتناقش ونيجي نتكلم، احنا عندنا علم من اعظم ما وصل اليه العلم في العالم كله تجده عندنا في قرآننا. هذه المعجزة الباقية الى يوم القيامة. هدي لك مثل بسيط. مثلا الدي ان ايه، وهي اصغر خلية حية اكتشفها العلماء. الدي ان ايه دي لو شلت منها المية تبقى مادة ميتة، اضفت اليها الماء تدب فيها الحياة. فالعلماء وصلوا الى تركيبة الدي ان ايه، وعملوا مؤتمر علمي عظيم ان هم اكتشفوا سر الحياة. جابوا ذبابة الدورسفيلا اللي هي ذبابة الفاكهة، لعابها في كم من الدي ان ايه الطبيعي، جابوه وعملوا دي ان ايه في المعمل. فانت تصب الماء على الدي ان ايه اللي في المعمل يظل مادة ميتة، تصب الدي ان ايه على المادة الطبيعية تضب فيه الحياة. شوف ربك لما يقول يا ايها الناس ضرب مثلا فاستمعوا له ان الذين كفروا لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وان يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره. يعني ايه؟ قال لك ان الذبابه لما تقف على اي ماده وتسكب من لعابها تتحول هذه الماده الى ماده اخرى لا تستطيع انك ترجعها تاني لهذه الماده الاولى مره اخرى. هذا العلم الدقيق جدا الذي نطق به النبي صلى الله عليه وسلم، الأمي الذي لا يقرأ ولا يكتب، واللي فيه بعض الناس تقول لك لا يا جماعة ده مش أمي، ده من أم القرى. شوف الجهل، شوف الجهل الذي ينطق به بعض الناس عشان ينفي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أمي لا يقرأ ولا يكتب، رغم أن يكون أمي لا يقرأ ولا يكتب. يأتي بهذا الإعجاز العلمي، دي المعجزة الحقيقية، لأنه لو كان عالم أهو ده عالم، لكن عندما لا يقرأ ولا يكتب ويأتيك بعلم عشان العلماء يصلوا ايه يقعدوا آلاف السنين، يبقى احنا بنتكلم في معجزة. طب